غادي نروح. شوف انا ندي حتى وخلص. حمام طار. اه زكروت، سمعي سمعي يا ربي، حتى زكروت يطلع. اي اي اي، سمعي، ها والله لا في جاني ود الحرام. زكروت بياسة تاني هذاك. يا ودي زكروت كون يطلع زكروت اللي من نهبلوه. ما التليفون تاعو راه في الدار، مانيش في الدار. كون عيط للحبيب. يا ودي زكروت راه مازال الله على بالك بلي كون نطلعوا دوك تقابلوا عليه. طوكيو. واه اختي. واحد قال لي ساسو laisse-moi طوكيو، je la prends. يا حوجني. اسمه امير، franchement beau gosse. هو يقول لي كيما هكا قدام الراجل، ياك تفهمنا ندو حمزه، لا؟ Ah oui, c'est vrai, désolé، نسيت، c'est vrai. هاو راه عندنا راجل كيسمع معانا طالع، هاو كيفاه. C'est vrai. الله يسلمك. قال لك شو sérieux والله، اسمعي. نقول لك شنو في السبعة. واختي. قال لك je suis sérieux والله. اه. سكتي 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 انت يا حمادك، انت مولات خير، سكتي سكتي انت، sérieux راه كاين، سكتي، sérieux sérieux، كنا ندير راني sérieux. لا صاي انا يا حماد. مع حمزه، avec tous mes respects، désolé، راني والله occupée. نظرة. Avion مع حمزه. Il a 30 ans. ما بغاش يطلع، ما بغاش يطلع، ما بغاش يطلع، هذاك الخدام ما بغاش يطلع. امير، روح dans son live à elle، va sur le live à Tokyo، ابعث لها invitation وهضر معاها. شي دخلك انت؟ انت اش دخلك؟ انت راكي روح live، روح شو live، بعث لها وقولي له بلي راهي متزوجة نيشان وخليها لك تورطي في ود الناس. صاي تزوجت حمزه. اي هم هادي، سبحان الله، لا حول ولا قوة الا بالله، ما تزوجت بيا ما خلاتني نتزوج. والله. حمزة. voilà خويا، ياك صاحبي، لاباس؟ الحمد لله. والله ماني عارف صاحبي. بلايلي صاحب حكيم. اه بالليلي، كي راك داير، راك مليح؟ الحمد لله، ماكش تعقل، وقيلا كبرت وليت. والله ما عجوز. راني نحسب بلايلي، ماكش تشبه له، سي راحت لك العفسة. واش حمزة؟ لاباس بلايلي، خاوتي انتم كنتوا تسمعوا فيه؟ نسمعو فيه هو. يا زعما خاطر GPT. درت حالة خويا ماما ميدو. اه خويا، ها. درت حالة ماما ميدو. اه والله هادي بايزها دائما، ولا هذوك ما يزيدوش يجوا دروك غير لا. العام الجاي واقف. مازال بتزوج؟ او تزوج déjà. ايوا تزوجت حمزة. C'est bon طوكيو. واه ساره، هذه ساره. افهم روحك حمزه، انا ولا ساره؟ ما ختي انا بنادم الكلب سافر، واللي يشوفها يقول انا منها خلقت، زيرتوني. عم بالك واش قال لي؟ قال لي إيه. السمانه الجاية وجاي لغرونوبل، دوك يجيب لي cadeau معاه. اه حمزة وش بيك؟ Classe classe حمزه. حمزة نعرفه les hommes رجلة. بعثوا لي ال message، انا هذا ال message انا كاع ما يقولونيش شكون اللي راه يتكيفاني. شكون قالت؟ الله يسلمك، الله يحفظك بلاد اخويا بلاد. اه حمزة les hommes، حمزة لي ولا حمزة اللي تزوج بيه ولا غير دار l'affaire. الله يسلمك، الله يحفظك بالله تاع خويا. واش حمزة، رانا هنا. حمزة رانا معاك خويا، انت خويا. الله يسلمك، الله يحفظك، انا فاني والله راني مع خاوتي. غير تزوج برك، حنا كلش حنا نديرو كل شيء. حمزه. الله يحفظك. قادر وين؟ Il m'écoute même pas. ولا عندك مطرح، الله يبارك، عندك مطرح شباب، الله يبارك بالليلي. اه انا راح نتزوج حمزة آه. الله يبارك، الله يبارك. خاصنا مرا. انا اذا خصهم مرا يجي عندي، انا نسبب فيهم ولا؟ هو وراه حازق في روحه. شكون حمزة؟ اه بالليلي، حكيمك تروح عنده. غدوة ان شاء الله نهبط لها لشلف، اني في Alger، غدوة نروح عنده. Je ne viens pas. مرحبا بك والله، مرحبا بك في شلف. اشلف بلادي يا خا، وش يا بيك انت؟ اسامة. يا حا. اه. يا حا. خان. الدخان، والدخان ما فهمتش ال message تاع الدخان، راه déjà دوك يبوك لازمنا نهبطو كاع نتفركو ونعاودو نتلاقاو. فهمت انا علاش جا ال message هذا؟ هيا نهودو. اللي ما راش عنده ال message هو مول الديقة على بالك. si انا عندي. عندك انت، عندك بلاي ال message؟ مالي تا هو. سارة، انت عندك message؟ بلا لا. بلاي. عندكم الليل، انا عندي بالليل، parce que message يبعثوه للناس يقولوا لهم ما تقعدوش معاه. هذا يفيد. انا والله كيما بكري. بيها يا خو. كيما بكري ما تجمعش معاه وتعب تاع هذاك يتكيف هكا يكشف، يقول ما تقعدوش معاه بالليل. شكون هذا اللي رجع. قال لك؟ Un message تاع تيك توك: attention attention، les cigarettes de بلايلي invité. انا خايف بلايلي، ما توريهاش ما توريهاش. يقلعونا ال live. حيا مشادو شافوها، قال لك راه مازال يعاود، صافي باي. حيا حيا ولا تعال، قال لك مش معول يبطل. هاي نهبطو نعاودو نتلاقاو. ال message واه non ال messageات. خلاص نعاود نرجعو. يدونا الصوت. خلاص، انا اللي كيدي في روحي يا صح يا اخو. ايه صحيح، تاع les commentaires حلابه، ايه les commentaires حلابه، ايه les commentaires يوصلني الخبر. والله والو، راني بين راح، والله راني بين راح، والله ça fait plaisir. بصح تعرف تليكيدي يا خو. لا لا، ماكش فاهم، ما نقدرش نفهمك القصة تاعك كيف راهي جايه، والله ما نقدر نفهمك هذه l'histoire. بس احنا بانينها، انت راك الخامس ولا السادس، كي شغل انت راك مع التوالي، انا اللي راني رايح. والله لا بليلي، والله انت اخويا، ما تزعفش، ما ديرش عليهم بليلي. باي باي. استنى استنى، انا بين نروح، الا بغيت ريح ريح انت. ساره اختي، الله يحفظك. اسمع طوكيو. حمزة. والله ماني في الدار وراني باغي نروح، قسما بالله نروح نتمشى، راهي 2:45 عندنا، نروح نتمشى بالليل. انت اخويا، حنا كنا دايرين الساعة الواحد اللي جا، parce que حنا كنا باغي حنا نطلعوا خدير وحنا اربعة كنا مجمعين، فاهمني كيف؟ هي وهضرنا على نتاع ال signal والدخان، كي بداو يكتبوا لي فيها عاود قلتها لك juste باش نضحكوا برك هكا. حاجة برك عندي في القايمه. حنا حمزة نوقفوا معاك، راح زعما نوقفوا معاك وتلقانا غير لا. حنايا. لازم تفهمني بالليلي، لازم تفهم، non لازم تفهمني، لازم تفهمني بالليلي، لازم تفهمني خويا، تفهم العفسه. والله لا مساو حنا نضحكوا، وكي يجي واحد نقولوا له ال signal batterie message juste باش نضحكوا وخلاص. انا لا ما عندك باه تجيني خويا، زكرو دير له demande ما بغاش يطلع، خلاص عادي. والله لاني رايح نتمشى دروك، ال batterie فاني شوية ولا لا نقصت. صاي عمري راك رايح ومخليني. والله ماني في الدار، والله دوك نزيد نروح نتمشى من واحد شوية واحد 10 minutes بالك، ولا نتمشى من واحد 10 minutes ولا 15 minutes، ولا من بعد نلحق للدار نعاود نغسل ودير من مزية فرشت الساعة العشية. أيوة. خلاص روح. خلاص نروح يا اخو. هاي بالليل انتم قعدوا مجمعين، هاي انتم قعدوا مجمعين، les hommes كاع اللي راه معنا سمحوا لنا كاع، 3000 personnes، 3200، 3200 هكا كاع، سمحوا لنا بصح غادي ولا قصرنا شوية مع خاوتنا. طوكيو يعني درت لك abonner abonner. انتم فاني بالليل abonnez-vous بالليل، تهلا تهلا. les hommes تهلا يا اخو. هي تهلا في روحك عينيا. تهلا. باكي خطفوا هي لك صحة العمر التليفون يا اخو، باكي خطفوا لك تليفون. هو يودي لنا كل شيء بالكاميرات اللي هنايا وكل شيء اللي قرب لك يصبح في الحبس. الله اللي قرب لك اللي هنا دار في شكار. خلاص ما لا يا اخو. ça y est les hommes، نموت عليكم كاع، قانون الدانون كاع l'équipe وكاع اللي partagé وكاع اللي كبسوا اللي ضحكوا معنا اللي قالوا لنا commentaire زوين، كاع نموت عليكم، راكم في القلب، كاع ولاد الفاميليا اللي هضروا معنا اللي ضحكوا معنا من القلب، انتم خاوتنا وحنا خاوتكم، وغدوه ان شاء الله. Je t'aime mon futur mari. Moi aussi, te quiero beaucoup, beaucoup, incroyable, pour le moment. ايوه سلامة، تهلا في روحك. طوكيو غادي نتلاقاو نقصروا شوية، هاي طوكيو طوكيو غادي نروحين بكري مع ساره وكاع باه نهبلوا ابراهيم. اي صح. ويجيب الليل normal من بعد نقصروا، ماشي مشكل، انا بيا جيت باش نهبلوا ابراهيم نضحكوا شوية. ان شاء الله. حمزة حمزة. دير فيديو اخويا. كاش ما خصك تما يا خو، نتهلاو فيك، نبعثو لك منا. والله راهم جايين غدوه مشلف، والله لا كانوا يعيطوا لي، وعندي واحد باقي واحد 3 jours ويجي، شي يجيبوا لي، ما شي يجيبوا لي. واحد وصيته للدار باقي له 4 ايام ولا، قلت لهم ديروا لي زوج خبزات مطلوع، قال لي نجيبهم لك، جاي في طوموبيل، قلت لهم ديروا لي زوج مطلوعات شابين، قسما بالله زوج ولا ثلاثة ناكلهم شويه، توحشت المطلوع تاع البلاد. هذا ما خاصني شي يجيب لي. واحد وزير كان عيط لي، قلت له خصني la tenue تاع بالو هكا شابه ولا تريكو تاع l'Algérie غدوه ولا مغادفان، قال لي نبعثوا لك. هذا ما كان، كلش كاين هنا، drapeau كاينين هنا. جبت واحد انا من بلجيكا وانا جايبو معايا في ال train، كي لحقت انا نصيب خير ربي تقولني في الخيمه، ما نستحق والو والله. يجيبوا لك المطلوع البيض مغلي. لا لا، البيض مغلي ما عندي ما نديروش، تاع المطلوع يجيبوا لي، راك فاهم، مطلوع ولا قرعه البني لما normal. انا هاد السؤال عندي normal، والله عندي normal، سمعك تضحك عليا. اخا حمزة فياسة يا اخو. والله العظيم، والله لما قال لي، والله لا هدرت معايا باش قلت له روح يجيبهم لك، normal، ما حاجة تاع البلاد، حاجة تاع الخيمه، فاني ما هي اللي تخبزها، عندها بزاف ما خبزت، قلت لهم لازم هي اللي تخبزها، راك فاهم. قال المطلوع هذا تاع كناين وكاع ما نستحقوش، لازم ما تخبزها هكا صباعاتها هكا تصيبهم ماركيين هكا كي تدبخها مع الحوايج، هذيك اللي باغيها ماني. لا بغات تخبز ما يخبزوا الستة تاعهم وهي الزوج تاعهم هي تخبزها. والله ما ربي يحفظكم ان شاء الله بالليلي و les gens كاع، خواتاتي الزينين، خواتاتي اللي راهم في ال live، اللي راهم خارج ال live، اللي راهم داخل الوطن، خارج الوطن، نموت عليكم. غدوه ان شاء الله. الله يا ربي. لا وبليلي واحد كتب لي، الصحفي جمال الصحفي، قال لي قول له شكون اللي هدرك في قناة الهداف، قال لي الفيديو تاعو راهو عندي. اي هذا الصحفي هدروك على اساس التشبيه بالليلي. ايه الله يحفظك ان شاء الله. هي والله ما على بالي، جمال بعد بعث لي الفيديو تاعو، شوف partagé عندي. دزاير تيب تيت، دزاير تيت تيب، والله ما فهمتش تاعي. دزاير. هيا. تيفي، دزاير. تيفي. تيفي. إيه، تيفي. الهداف. في الستاد. البلاد. قال لك في الستاد. كاع في القنوات. تلاقيت به بالليلي. باش نتلاقى به، وبعث لي قال لي كي نجي من فرنسا نتلاقى به. هيا ان شاء الله، هيا ان شاء الله، ربي يسهل لك ان شاء الله وربي يوفقك معاه ان شاء الله. صراحة حمزة، انت ثاني ما نتاع حمزة يا خو، انت ثاني ولا غير كش ما حاجة، رانا هنا. الله فوق يسلمك. العين والراس. L'a monté, il est monté. تلعب البالون مليح؟ اه. Moi qui l'a monté. هيا ان شاء الله ربي يسهل لك ان شاء الله وتدي بلاصتو ولا احسن منه ان شاء الله. ان شاء الله حمزة، اني كاش حاجة اني نبعث لخويا ولا نبعث لك شي بعث. لا انت اخويا بالليلي، والله انت اخويا، ما تبعث لي، والله كل خير كاين هنا، الحمد لله يا ربي، كل خير كاين هنايا، لا قوي لكم الخير والله، والناس هنا في مرسى ديما طالعين هابطين في الحق، والله الله يحفظك. سقسي حكيم يقول لك يا خو، اني قلت له كاش ما كان مرحبا بك أسامة. نبعث له. هو صاحبي، صاحبه هذا جمال صاحبي بالليلي اصلا، صاحبه اللي جاو داير لي، والله لا دار لي dédicace من عنده. اه، ما كاش مشكل كاع. لا لا، قال لي ما يتكبرش كاع، ان شاء الله ان شاء الله ربي يوفقك كش ما يعاونك ان شاء الله. لا الحمد لله، والله الحمد لله. هيا ان شاء الله les hommes، هيا les hommes، نموت عليكم، هيا الى اللقاء خوتي، الله يحفظكم، السلام عليكم. ايا bye صح.